السلام عليكم. في هذه الفيديو نشوفوا لي زوبيراتور ديفيرونسييل. لي زوبيراتور اللي نشوفوا هو لوبيراتور نابلا، لو غراديون، لا ديفيرجونس اي لو روتاسيونيل اي لو لابلاسيان. المهم هاد لي زوبيراتور ديفيرونسييل اللي غنشوفوا دابا عندهم بزاف ديال لي زابليكاسيون في الفيزيك. الا خدينا مثلا في الالكتروستاتيك كنلقاو بان ليكواسيون اللي فيها لو شون الكتروستاتيك اون فونكسيون ديال البوتونسييل الكتروستاتيك فيها واحد غراديون. إلا خدينا كاين اوتر ايكواسيون ديفيرجونس دو او ايغال رو سيغ ابسيلون زيرو. إلا خدينا مثلا في الميكانيك كوانتيك عندنا في لا غولاسيون دو شرودينغر كاينه لو لابلاسيان. إلا خدينا الميكانيك فلويد عندنا لو فيكتور توربيون فيه حتى هو واحد غوتاسيونيل. في تريتمون ديماج حتى هو كيمكن لينا نحسبو مثلا غراديون ديال واحد ليماج. يعني هاد لي زوبيراتور مهمه بزاف خصكم تعرفوهم حيت كاين بزاف ديال لي ماشير سواء الكتروستاتيك ميكانيك كوانتيك وكاين في الالكترومagnétisme. دونك خصكم تعرفوا شنو هو الغراديون ديفيرجونس الروتاسيونيل لو لابلاسيان. اول اوبيراتور اللي نبداو به هو نابلا. نابلا شنو هو؟ نابلا اول حاجه نشوفوا حنا دابا غير في لي كوردوني كارتيزيان. نابلا هو واحد الفيكتور اللي في لي كوردوني ديالو هما عباره عن دي ديريفي بارسيال. ديريفي بارسيال يعني هنا سويفون اي عنده ديريفي بارابور ا اكس، سويفون جي ديريفي بارابور ا ايغريك، سويفون كا ديريفي بارابور ا زد. في لي كوردوني سيلندريك لي كوردوني ديال نابلا هما ديريفي بارابور ا ار، ان سير ار ديريفي بارابور ا تيتا والديريفي بارابور ا زد. في لي كوردوني سفيريك كيتكتب على الشكل يعني ديريفي بارابور ا ار، ان سير ار ديريفي بارابور ا تيتا، ان سير ار سين تيتا ديريفي بارابور ا في. دونك هذا هو لوبيراتور نابلا. دابا نشوفوا لوبيراتور اللي هو لو غراديون. الغراديون هو واحد لوبيراتور ديفيرونسييل اللي كيتابليكا على واحد الشون سكالير. ملي كنقولوا واحد الشون سكالير شنو هو الشون سكالير؟ يعني سوا مثلا واحد النومبر 5 هذا شون سكالير، اكس شون سكالير. يعني هاد الغراديون ما يمكنلكش تحسب الغراديون ديال شي فيكتور، كيمكن لينا نحسبوا الغراديون ديال واحد سكالير. في لي كوردوني كارتيزيان الغراديون ديال واحد لا فونكسيون اف ولا واحد لو شون سكالير ديكري بار لا فونكسيون اف ايغال شنو هو هاد السيمبول هذا شنو ديجا شفناه هو نابلا. نابلا ابليكي اف. دونك الغراديون دو اف شنو كيساوي؟ هو الديريفي ديال اف بارابور اكس فوا اي بلس ديريفي ديال اف بارابور ايكغيك فوا جي بلس ديريفي ديال اف بارابور زد فوا كا. في لي كوردوني سيلندريك شنو غادي يتبدل؟ دونك الغراديون دو اف ديما هو نابلا ابليكي اف. غادي نتبدلو غير لي كوردوني ديال نابلا. لي كوردوني ديال نابلا في سيلندريك شنو هما؟ ديريفي بارابور ا ار، ان سير ار ديريفي بارابور ا تيتا ديريفي بارابور ا زد. نابليكيو هاد لي ديريفي على لا فونكسيون اف شنو غادي يعطينا؟ والديريفي دو اف بارابور ا ار فوا او ار بلس ان سير ار ديريفي دو اف بارابور ا تيتا او تيتا بلس ديريفي دو اف بارابور ا زد فوا كا. في لي كوردوني سفيريك شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا نفس ليكواسيون غير نبدل هنا عوض هنا ما كاينش كا. في لي كوردوني سفيريك ما كاينش كا، دونك كيكون هو الديريفي دو اف سير ار سين تيتا دي دو في. دابا غنشوف واحد ليكزارسيس. في هاد ليكزارسيس قال كالكيلي لو غراديون دو لا فونكسيون اف دو ام ايغال اكس كاري بلس 2 y على بويسونس 3 بلس زد 4. المهم هذا واحد اكزارسيس اللي هو سامبل اللي غادي نحسبوا فيه لو غراديون. الغراديون ديال اف شنو كيساوي؟ قلنا هو الديريفي دو اف بارابور اكس ديريفي دو اف بارابور y ديريفي دو اف بارابور ا زد. بالنسبه للديريفي ديال هاد لا فونكسيون بارابور اكس، الا ديريفينا بارابور اكس شنو يعطينا؟ بالنسبه للديريفي ديال y بارابور اكس كيساوي زيرو حتى زد كيساوي زيرو. علاش؟ حيت y و زد نو ديبون با دو اكس. بالنسبه لديرو اف سير ديرو اكس شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو دو اكس ديريفي دو اف بارابور y دونك يعني زيرو زيرو غادي يبقى لينا هنا شنو؟ يسا y على بويسونس 2. بالنسبه للديريفي دو اف بارابور زد غادي يكون هو هاد الكات هادي غادي تهبط غادي تكون هي كات زد على بويسونس 3. دونك هذا هو الغراديون ديال هاد لا فونكسيون اف. دابا نشوفو ديفيرجونس. ديفيرجونس هو واحد لوبيراتور اللي كيتابليكا على واحد لو شون فيكتوريال، ما كيتابليكاش على الشون سكالير. هذا هو الفرق بين الديفيرجونس والغراديون. الغراديون كيمكن لينا نابليكيو على واحد الشون سكالير، ولكن الديفيرجونس كيتابليكا على واحد الشون لي فيكتوريال.
بالنسبه ليكسبرسيون ديالو الديفيرجونس ديال واحد الفيكتور ا شنو كيساوي هو نابلا سكالير هذاك الفيكتور ا ديجا كنعرفوا هادو هما لي كوردوني ديال ولا كنعرفوا هذا هو الفيكتور نابلا هذا هو نابلا هو ديريفي بارابور x dérivé par rapport y dérivé par rapport à z سكالير الفيكتور ديالنا ا هاد ا هذا يمكن نكتبوها على شكل واحد ا اكس فوا اي بلس ا y فوا جي بلس ا زد فوا ك برودوي سكالير ديال هاد الفيكتور هذا من الفيكتور هذا غادي يعطينا هاد لي ديريفي بارسيال هادو دونك هادو هما دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لوبيراتور ديفيرجونس في لي كوردوني كارتيزيان. بالنسبه لي كوردوني سيلندريك و سفيريك ما غاديش نشوفوهم دابا حيت دابا حنا خدامين واحد الكور ديال الكتروستاتيك غير بغينا نعرفوا شنو هو الديفيرجونس شنو هو الغراديون باش نحسبوا البوتونسيال الكتروستاتيك خصنا نعرفوهم شنو هما. بالنسبه للغوتاسيونيل الغوتاسيونيل هو واحد لوبيراتور ديفيرونسيال كيتابليكا على واحد الشون فيكتوريال. المهم الا رجعنا للديفيرجونس شنو الفرق بين الديفيرجونس والغوتاسيونيل؟ الديفيرجونس كيتابليكا على واحد الشون اللي هو فيكتوريال والريزلتا كيكون واحد الشون سكالير يعني هذا سكالير، ولكن لوبيراتور روتاسيونيل لا كيتابليكا على واحد فيكتور والريزلتا حتى هو كيكون فيكتور. L'opérateur rotationnel est un opérateur différentiel qui transforme un champ vectoriel en un champ vectoriel en un autre champ vectoriel. الروتاسيونيل يدير واحد فيكتور كيلكونك ا الا خدينا واحد فيكتور ا روتاسيونيل ديالو شنو كيساوي هو نابلا فيكتوريال هذاك الفيكتور ا دونك هو الفيكتور نابلا فيكتوريال هاد ا شنو غادي يعطينا الا حسبنا البرودوي فيكتوريال ديال هاد الفيكتور نابلا مع الفيكتور ا غادي يعطينا هاد ليكسبرسيون هذا. نشوف واحد ليكزارسيس دابليكاسيون كيفاش كنحسبوا لا ديفيرجونس. ناخذ واحد الفيكتور او ان ايكال اكس فوا اي بلس 2 ايكغيك فوا جي موان زد فوا ك. الا بغينا نحسبوا الديفيرجونس ديال الفيكتور هذا ديفيرجونس شنو هو قلنا هو نابلا سكالير هذاك الفيكتور دونك هادو هو لي كوردوني ديال الفيكتور نابلا هادو هما لي كوردوني ديال الفيكتور او ان برودوي سكالير ديال هاد الفيكتور مع هاد الفيكتور هذا شنو غادي يعطينا هو ديريفي دو اكس بارابور ا اكس ديريفي ديال دو ايكغيك بارابور ا ايكغيك ديريفي ديال زد بارابور ا زد. بالنسبه للديريفي ديال اكس بارابور اكس شنو هو واحد ديريفي ديال دو ايكغيك بارابور ايكغيك دونك هي 2 موان 1 مشات 1 مع 1 بقى لينا غير 2. بالنسبه للوبيراتور روتاسيونيل نشوف واحد ليكزارسيس سامبل سوا لو فيكتور فورس اف ايكال اكس موان ا ايكغيك فوا اي بلس 3 ايكغيك موان اكس فوا جي ا كونستانت. المهم قال لك كالكولي لو روتاسيونيل دو فيكتور اف الروتاسيونيل ديال واحد المهم هنا شنو لي كوردوني عندنا لي كوردوني كارتيزيان دونك الروتاسيونيل ديال اف شنو كيساوي هو نابلا فيكتوريال اف l'expression ديال نابلا في لي كوردوني كارتيزيان هو ديريفي بارابور اكس ديريفي بارابور ايكغيك ديريفي بارابور زد. الفيكتوريال هاد لا فورس شحال عندها من كومبوزون عندها دو كومبوزون عندها اف اكس اف ايكغيك برودوي فيكتوريال ديال الفيكتور مع الفيكتور هذا غادي يعطينا هو المهم عندنا اي فيكتوريال اي 0 اي فيكتوريال جي شنو غادي تعطينا غادي تعطينا هاد ليكسبرسيون اللي كاين في دونك هو هذا اللي كاين في ك. عندنا جي فيكتوريال اي شنو تعطينا هي موان كا دونك هي ليكسبرسيون اللي كاين هنا. عندنا كا فيكتوريال اي غادي يعطينا هو جي هو ليكسبرسيون اللي كاين هنا. عندنا كا فيكتوريال جي غادي يعطينا هو موان اي هو ليكسبرسيون. بالنسبه ديريفي ديال اف ايكغيك بارابور زد اف ايكغيك هو 3 ايكغيك موان ا اكس هذا ما كيديبونداش بزد دونك الديريفي ديالو 0. بالنسبه للديريفي ديال اف اكس بارابور ا زد حتى هو ما كيديبونداش بزد دونك الديريفي ديالو 0. غيبقى لينا هاد ليكسبرسيون هذا ديريفي ديال اف ايكغيك بارابور اكس هذا هو اف ايكغيك بارابور اكس شنو غادي يعطينا هو موان ا والديريفي ديال اف اكس بارابور ايكغيك هو موان ا مع هاد الموان اللي كاين هنا غادي تولي موان ا موان ا هي 0. لقينا الروتاسيونيل ديال هاد لا فورس اف كيساوي 0. المهم غير واحد الملاحظه الا كان الروتاسيونيل ديال شي فورس فيزيك يساوي 0 كنقول بان ديك لا فورس كونسيرفاتيف. دابا غنشوفوا لوبيراتور لابلاسيان دونك لو لابلاسيان s'applique à un champ scalaire au vectoriel. لو لابلاسيان كتقدر تابليكي على واحد لو شون فيكتوريال ولا سكالير ما كاينش مشكل. بالنسبه الى تابليكا على واحد سكالير كيتسمى لو لابلاسيان سكالير. بالنسبه ليكسبرسيون ديالو لو لابلاسيان ديال واحد لو شون سكالير اف كيساوي هو نابلا كاري
de f كيعطينا l'expression ou dérivé second de f par rapport à x carré, dérivé second de f par rapport à y carré, dérivé second de f par rapport à z carré. إلا كانت ابليكي على واحد لو شون فيكتوريال كيتسمى لو لابلاسيان فيكتوريال، و لو لابلاسيان فيكتوريال عنده هاد ليكسبرسيون ديالو. دونك لو لابلاسيان ديال واحد فيكتور ا شنو كيساوي الغراديون ديال ديفيرجونس دو ا موان الروتاسيونيل ديال الروتاسيونيل ديال ا. هاد ليكواسيون كتستعمل بزاف في الالكترومغنيتيزم باش كنديمونطريو بها ليكواسيون دو بروباغاسيون ديال لي زوند الكترومغنيتيك. دونك هاد ليكواسيون غالبا كتعطى، يعني ماشي ضروري تحفظوها، غير خصك تعرف كيفاش تحسب هادشي هذا. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا هو لو لابلاسيان ديال الكومبوزون ا اكس. هاد لو لابلاسيان هذا اللي كاين هنا هو لو لابلاسيان سكالير ديال ا اكس فوا اي، لو لابلاسيان ديال اي كراك فوا جي بليس لو لابلاسيان ديال ا زد فوا ك.